هوى بقلبك أم في القلب إعصار؟ أم شرد الدهر من راقت به الدار؟ كأن قلبي لفرقاهم غدا طللا، أمسى به البوم لم توقد به النار. لا بارك الله دارا لست أسكنها، دارا غدت لي وما أمست لي الدار. مرحبا أصدقائي، نبدأ الآن بسرد أحداث الفصل 82 من روايتنا، وعلى ما انتهى عليه الفصل السابق عندما جاء أحد أعضاء فرسان الهيكل لمقابلة ويندسور والذي كان في غرفة العناية المشددة بعد الاستفاق، وقال له: سيقابلك من كنتم تسألون عنه، وهو يلمح هنا إلى أحد أعضاء مجلس الشيوخ التلمودي، وقال له: ولكن إياك أن تسأل وأن تتكلم إلا حين يطلب منك ذلك، أنت أذكى من أن ترتكب هكذا أخطاء. أعرف ما الذي ستسألني عنه يا ويندسور، أولادك أليس كذلك؟ حسب معلوماتي أولادك ما زالوا على قيد الحياة ونجوا مرتين من الموت بأعجوبة، ولكن إن ارتكبت أي خطأ سيموتون قبلك. هل فهمت يا ويندسور؟ هز ويندسور رأسه بالموافقة، وعيناه تقدح شرا وقلبه ينبض غضبا. ننتقل بالأحداث إلى منزل ماناسيه، منزل أوديليا سيدة الحشرات، حيث صدمت الأميرة بنينا وآن من الكلام والوصف الذي وصفته أوديليا عن منظمة مجلس حكماء فريسيون. كانت صدمتهما عارمة،
بعد الكلام الذي تكلمت به أوديليا عن تلك المنظمة والمدعوة بمجلس حكماء فريسيون وأعضائها 12، والذي كان ويندسور والد آن وبازيا والدة بنينا أحد أولئك الأعضاء، والجرائم التي يرتكبها المجلس بحق البشر وخاصة في الدول الأخرى، وعمليات الاغتيال التي قاموا بها، والحروب التي افتعلوها ومولوها، والأوبئة التي نشروها. ثم نظر آدم إلى أوديليا وقال لها: هل أنت بريئة من هذه الأمور؟ قالت له: لا يوجد أحد تحت سقف تلك القبة يستطيع أن يدعي البراءة. أنا تخصص الأوبئة والأمراض. ثم نظر آدم لآن وبنينا وقال لهم: هذا يكفي، اذهبا للأعلى، قد يستفيق آرييل ولا يجد أحد. حاولت آن أن تعترض، إلا أن آدم نظر إليها نظرة حادة وقال لها: ألم تملي من الاعتراض والعناد؟ أنا لا أطلب منكم شيئا إلا إن كان في صالحكم، وسنتكلم عن هذه الأمور لاحقا. فمضيتا للأعلى. هنا نظر آدم وقال لأوديليا طبعا: هل أنت خبيرة بيولوجية؟ قالت له: لا أقوم بهذا الأمر بيدي، أنا أدير كل المخابر البيولوجية السرية في هذا البلد وفي بلدان تتبع لإرادتنا، ولدينا علماء يتخصصون بكل مجال، أنا فقط رئيسة هذا الجانب. قالت له: أعلم أنك متشوق لتعلم ما الأمراض التي كانت من افتعالنا، سأعطيك بعضها، أهمها بالنسبة لي أنا تحديدا، وهذا لأنني أنا كان لي الدور الأكبر في عملية التهجين تلك، فتخصصي الحشرات كما تعلم. قمنا بتهجين على بعض أنواع الذباب، ووصلنا لصنف هجين لربما سمعت عنه في السابق، أخطر أنواع الذباب، ذبابة تسيتسي. قال لها: أذكر هذا النوع الذي كان ينتشر في أفريقيا، وعلى ما أظن كان يتسبب بالنوم الدائم، ولكن قالوا إنها ذبابة طبيعية منتشرة في تلك البلدان. قالت له: كل ما كنا نفعله كنا نروج له بالأخبار على أنه طبيعي، فنحن ندير المنظومة الإعلامية في هذا الكوكب بأكمله. قالت له: أحد أعضاء المجلس يسيطر على الإعلام في كافة الدول. هنا قالت له: أنت مستغرب أليس كذلك؟ أحد أعضاء هذا المجلس يدير معظم المنظومات الإعلامية في البلدان، أنا لا أعلم من هو، فهذه الأمور سرية، إن تخصصاتنا سرية، ولا أحد من الأعضاء يعلم ما تخصص العضو الآخر. ذبابة تسيتسي نحن من أنتجناها ونشرناها. قالت له: أقرب حدث حصل منذ 2 سنين. هنا قال لها: لا تقولي لي فيروس كورونا، ألم يقولوا بأن الصين هي من أنتجته؟ قالت له: بل نحن، ولكن نحن من جعلناهم ينتجوه. قال لها: كيف؟ قالت له: في كل بلد لدينا أيد متنفذة، وندير تلك البلدان دون أن تعرف حتى شعوبها أننا نحن من يديرها، بل وأحيانا حتى حكامها لا يعلمون أننا من نديرها. قال لها: وما هدفكم؟ قالت له: بحسب المرحلة، فمثلا فيروس كورونا أنتجناه لأنه أتتنا تعليمات من الأعلى بأن نسرع وتيرة موت البشر، فنحن ننتظر ظهور ملكنا، وحين ظهوره يجب أن يكون 2/3 البشر قد ماتوا ويبقى الثلث. قال لها:
أتقصدين ملككم ذو العين الواحدة؟ قالت له: هو بعينه، وهي تضحك. قال لها: لم تضحكين؟ قالت له: بالنسبة لمعتقداتنا هو ليس بملك، بل هو الرب بذاته، ولكن أنا لا أؤمن بهذه السخافات، أنا أؤمن فقط بحشراته. وقالت هذه الجملة وهي تحمل براحة يدها دبورا شكله ولونه يختلف عن كل الدبابير، وهي تقول: طفلي المدلل، لا بد وأنك جائع. قال لها آدم: هل الكوارث الطبيعية لكم يد بها أيضا؟ قالت: بعضها نعم، والبعض الآخر نتاج الطبيعة لا دخل لنا به. قال لها: ومن المسؤول عنها؟ قالت له: أيضا لا أعلم، ولكن هو بالتأكيد أحد أعضاء مجلسنا، مجلس حكماء فريسيون. وعلى ذكر الكواكب، أظن أنك من سوريا يا آدم. قبل سنة حدث زلزال في تركيا وسوريا كان مدمرا بشكل مرعب. نظر لها آدم وعيناه جاحظتان بذهول. قالت له: نعم نعم، نحن من افتعلنا ذلك الزلزال، لا أملك تفاصيل عنه وكيف، ولكن كل ما أعلمه أنها كانت من توجيهات من الأعلى. قال لها: وما الغاية من الزلزال؟ قالت له: وفق نبوءاتنا قبل ظهور ملكنا ذو العين الواحدة كما تسمونه أنتم، لدينا نبوءة تقول أنه سيظهر جبل من الذهب على نهر الفرات، لذا المنطقة المتضررة كانت قريبة من حوض الفرات في سوريا وتركيا في بداية نهر الفرات، وذلك لتسريع ظهور جبل الذهب، ولكن لم يظهر شيء. وبما أنه نهر الفرات طويل، لا تستبعد أن يحدث أمر أو كارثة تصيب نهر الفرات بسوريا والعراق، لعله يظهر هذا الجبل، ولكن يبقى هذا مجرد تكهن مني، ليست معلومة موثوقة. قال لها: أولا، ملككم نسميه الأعور الدجال. ثانيا، لدينا نفس النبوءة، ولكن نحن لا نسميها نبوءة. عموما لدينا معلومات تقول بأنه في يوم من الأيام سينحسر الفرات عن جبل من ذهب، وذلك في الوقت الذي سيسبق ظهور من ننتظره نحن، وهو الذي سيقاتل دجالكم الأعور. قالت له: ومن سينتصر حينها؟ قال لها: ليس انتصارا على دجالكم فحسب، بل ستبادون عن بكرة أبيكم. قالت له: ونحن عندنا نقول بأننا سننتصر وستبادون أنتم. قال لها آدم: إن الفجر لناظره قريب، سنرى من سينتصر. قالت له: ولم أنت واثق أنك ستدرك ذلك الزمن؟ قال لها: بالنسبة لي أنا واثق من أنه هذه هي السنوات التي ستجري بها تلك الأحداث التي تكلمنا عنها. قالت له: عموما أنا وسارة مختلفتين عنهم، وننظر باشمئزاز لتصرفاتهم، وبعد أن أصبحنا في هذا السن لدينا رغبة بنسف كل مخططاتهم وقتلهم، فلا عمر متبق نخشى على نفاده. قال لها: أتقصدين قتل أعضاء مجلس الحكماء الثانيين؟ قالت له: لا، بل قتل من هو أعلى منهم. قال لها: أنتم تصنعون كل هذه الكوارث وتتسيدون العالم، أهناك من هو أعلى منكم؟ قالت له: نعم. أولا، فرسان الهيكل، وعليك أن تحذر منهم، حتى نحن أعضاء المجلس نخشاهم. هم من أخذوا الأميرة بازية والدة بنينا وساقوها بذل كأنها دابة، وقد اصطدمت معهم أنا في ذلك اللقاء،
وكنت أعتقد أنني سأتعرض لنفس مصيرها، ولكن إلى الآن لم يطرق بابي أحد، وهم من أخذوا ويندسور وهو في غرفة العناية المشددة، ولكن هناك من هو أعلى منهم أيضا ويديرهم. قال لها: من؟ قالت له: مجلس الشيوخ التلمودي، ولكن لا تسألني عنهم لأنني لا أعلم عنهم شيئا، ولا حتى أسماءهم ولا أعدادهم، ولكن وفق تقديري على حسب نبوءاتنا يجب أن يكونوا 5 على عدد أضلع نجمة الشيطان الخماسية. عموما مجرد السؤال عنهم يعتبر جريمة، وها هي بازية تدفع ثمن سؤالها عنهم، أما ويندسور لا أعلم لما أخذوه. قال لها: وهل هناك من هو أعلى منهم أيضا؟ قالت له: لا علم لي. قال لها: متى اجتماعكم التالي؟ قالت له: أظن أنه في الغد سيستدعوننا، ولكن لن أذهب، لربما سيأتي فرسان الهيكل ليعتقلوني، لا أريد أن أهان. قال لها: لا، لو كانوا يريدون أخذك لأخذوك وأنت في منزلك، ولكن أظن أنهم لن يتجرؤوا أن يأخذوا أحدا آخر من أعضاء المجلس. يكفي أنهم اعتقلوا 2 منكم، ويندسور وبازية. لو اعتقلوا المزيد سيفقد المجلس هيبته ويفقد الأعضاء الثقة بأنفسهم. أعتقد أنهم اكتفوا ب2 منهم، وتبقيتم أنتم كي تتأدبوا بما حل ببازية وويندسور. يجب أن تذهبي وتثبتي حضورك كي نعلم ما الذي يخططون له. قالت له: لا تقل لي أنك تنوي التجسس للدخول إلى المجلس، لا تكن غبيا، هذا ليس محفلا عاديا، لا تستطيع حتى الذبابة التسلل إلى هناك. قال لها: أعلم، سنجد طريقة أخرى، دعيني أفكر، ولكن يجب أن أستدعي فرقتي، يجب أن ألتقي بشارلوت، فهي من لديها تواصل معهم. كيف سنصل إلى شارلوت؟ قالت له: هي الآن عند خالها جورج، سأرسل العقرب ليستدعيها. قال لها: حسن، دعيه يذهب الآن، يجب أن تجلب لي الفرقة. ثم نادت أوديليا العقرب وأعطته التعليمات، وانطلق إلى منزل صموئيل، والذي هو منزل جورج خال الأميرة شارلوت والتي تتواجد عنده. ننتقل بالأحداث إلى منزل يوشع، حيث وصل أنوج وهو مصاب، وكان حوله كل من أبيجيل وروتشيلد وسيدلي. قالت له أبيجيل: هل أنت بخير يا شقيقي؟ ما الذي جرى؟ قال لها: لقد فتكوا بفرقتنا المشتركة، لم ينج منا إلا القليل، ذلك الوغد إدموند روش. لم أكن أعلم أنه يمتلك فرقة متمكنة، كاد قناصهم أن يقتلني، قتل قناصين وأصابني أنا وقناصنا بطلقة واحدة. قالت له: جيد أنه أخطأك وأصابك في كتفك. قال لها: لم يخطئ، كان هدفه هو قناصنا، وقد أصابه في عينه، وهذا دليل على دقته. قال له روتشيلد: والأطفال؟ قال له: لم يكونوا في الفندق، وبعد تحقيقنا يبدو أنه لا نحن ولا حتى إدموند روش نجح بالوصول لهم، لقد غادروا قبل اشتباكنا عن طريق سيارة إسعاف، حاولنا تعقبها لكننا لم ننجح. يبدو أن هناك طرف ثالث بدأ يتدخل بالموضوع يا روتشيلد. قالت له سيدلي: من عساه يكون؟ أخشى أنه جورج، فابنة أخته شارلوت كانت تسعى خلف مستشارها الذي كان أسيرا عند ويندسور، وذهبت لمنزل ويندسور برفقة أبناء إدموند روش. لابد أن خالها جورج هو من تدخل وساعدها على الوصول لهم. قال لهم روتشيلد: جورج أجبن من أن يفعلها، إنه يخاف مني ويستحيل أن يقف ضدي.
ثم إنه يكره ابنة أخته المدعوة شارلوت، لن يساعدها، ولكن الأمر غامض. نظرت له أبيجيل وقالت: لم نستطع قتل الأطفال يا روتشيلد، هل تضمن أنت وسيدلي أن ويندسور وبازيا لن يعودا؟ إن عادا سيفعلان أي شيء لقتلنا. قالت سيدلي وهي تبتسم: بازيا إن عادت لا أظن أنها ستعود وعقلها معها، ستعود مجنونة، ستعيش طقوسا لا يستطيع حتى الصخر أن يتحملها. نظرت أبيجيل إلى روتشيلد وقالت: وويندسور؟ قال لها: سأعمل على ألا يعود. ننتقل بالأحداث إلى منزل صاموئيل، حيث كان جورج يجلس ويقرأ بكتاب بيده، وبيده الأخرى كأسا من النبيذ، ويرفع نظره قليلا وهو ينظر نظرة ازدراء لشارلوت التي كانت تجلس على كرسي متحرك وأمامها طاولة وبيدها قلادة ذهبية مفتوحة في داخلها صورة لآدم، وهي تنظر إليه نظرة كئيبة وتقول بداخلها: ما لي أحدق بصورتك وعندما أجدك أفقد نفسي، أشعر بوجودك لا بوجودي، كلما اقتربت منك شبرا ابتعدت عني ميلا، وكأنني أطارد وهما. كل ما أخشاه هو أنه لم يكتب في القدر لي بأنني سأحظى بك. ما أجملك يا وهمي، وما أبشع الحقيقة بعدك. نعم الوهم أنت، وبئس الحقيقة دون ذلك. وفي تلك اللحظة جاء خادم جورج ليضع فنجان القهوة الذي طلبته شارلوت على الطاولة، وبالخطأ لمس كتفها فوقعت القلادة التي بها صورة آدم على الأرض. وهنا تحول الملاك الذي كان مرتسما على وجهها لوحش كاسر، ودون تردد مدت شارلوت يدها إلى حقيبتها وأخرجت مسدسا وقتلت الخادم. فزع جورج من الصوت ووقع أرضا وهو خائف، وهو ينظر لخادمه الذي غرق بدمائه. هنا صرخ وقال: هذا الوضع لا يطاق، أنت لست بشر، أنت مسخ متوحش. ونظرت له الأميرة شارلوت غاضبة والمسدس بيدها. وفي تلك اللحظة جاء الحارس ودخل وقال للأميرة شارلوت: هناك شخص في الخارج يريدك لأمر مستعجل. قال: إن معه خبرا يهمك. حينها لم تفكر شارلوت إلا بخبر عن آدم، وخرجت مسرعة فوجدت العقرب أمام المنزل. قالت له: أنت أحد حرس جدتي سارة، هل أرسلتك إلي؟ قال لها: لا، أرسلني السيد آدم يريد لقاءك. وسط صدمة شارلوت من هذا الكلام وقالت له: إن كنت تكذب سأقتلك وأقتل جدتي. وإلى هنا تنتهي أحداث هذا الفصل، لنعلم في الفصل القادم ما الذي سيجري من أحداث.